شمسي من الرستن. بوجهكم تحية من أهل الرستن وأهل تلبيسة والزعفرانة. والله محيي أصل الخالدية وكل حمص. ونحن بعون الله وبعونكم بعون حمص وإن شاء الله راح نسقط النظام. والنظام ساقط عنا بحمص، هذا شيء منتهي. ونحن بدنا تعاونكم معنا، نحن بلاكم ما بنسوى شيء، انتو اساسنا وانتو وطننا وانتو فوق راسنا. وانا من هون من قلب الخالدية بوجه نداء لكل ضباط وخصوصا الرستن، بدهم ينشقوا عن الجيش وينضموا للجيش الحر. والنظام عم يقول عنا نحن طائفيين، نحن ما طائفيين، نحن طالعين مشان ثورة كرامة، مشان نسترد حقوقنا سلبنا اياها النظام من 40 سنة.